بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم ان شاء الله حبيت نشارك معكم هاد الخريجه اللي درنا الافران. درناها نهار فاتح ماي بالضبط، الفاتح ماي 2025. عرفتي الجو رائع، شوف تبارك الله، شوفوا الطريق تبارك الله غزاله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الدنيا خضراء ورائعة رائعة رائعة، تتحس بواحد الراحة النفسية شاملة. كل شيء من عند الله، ربي كبير سبحان الله، ربي كبير سبحانه إلا هو، سبحان الله قادر يحيي ويميت. شوفوا تبارك الله الطبيعة، ما شاء الله ما شاء الله، غزالة غزالة، الدنيا خضراء غزالة رائعة. احنا وصلنا لإفران. شو تبارك الله الدنيا شحال غزاله ونقيه، باش تيعجبك إفران نقا نقا. لقيناه في الحقيقة ما عامرش بزاف، شوية مع كانت في وسط السيمانة لان كان فاتح ماي، كان الخميس. الاغلبية ديال الناس تيفضلوا يخويو ولا يمشيو يفوجوا بالسبت بال week-end، اما بهذا بالخميس في وسط السيمانة لا، ما كانش عامر، كان زوين. ملي تيكون خاوي والناس ما كايناش بزاف تيكون زوين غزال. شو لقينا الدنيا فازقه، عرفتي طاحت واحد الرعده قبطات واحد 10 دقائق، 10 دقائق وحبس، الرعده مجهده ديال الشتاء وحبسات، هي 10 دقائق وحبسات. ما شاء الله ما شاء الله. في ذاك الوقت ديما في هذا الوقت ديال هذا تتبقى كل عشية تطيح رعده. دابا هاد المنظر هذا راه في عين فيتال، ماشي عين فيتال الجديد، ماشي عين فيتال اللي صاوبوها، هذيك عين فيتال تتزيدي للقدام ديال عين فيتال كاين هاد المنظر غزال. تيعجبني انا المنظر، داك المنظر sauvage، ماشي بحال دابا كيقادوها. شو المنظر كي داير، الطبيعة كي دايرة والشجار وتتحس براسك راك في الطبيعه، تتشم ريحه التراب، الريحة ديال التراب وريحه الطبيعة والمنظر رائع. اما بالنسبة للماء اللي تيقول لك الناس راه كاين، شفت شي فيديوهات دايرين الشلالات ودايرين قالك عين فيتال كون شفتو كي ولات، راه ما كاين حتى حاجة من داكشي. راه عرفتي كاين شي شوية تتلقى شي ساقيه ديال الماء تتلقاها دايزه. وتتلقى شي ضايات ديال الماء وفوق منهم الخز، كلهم خز فوق منهم الخز. يعني ديك الشتا اللي طاحت وداك الماء راه نفعات الفرشة التحتية ديال الارض اللي نفعات. اما باش تقول الشلالات وعين فيتال ولات كيف كانت بالشلالات، راه ما كاين حتى حاجة من ديك الهضرة. انا باش سمعت شفت دوك الفيديوهات قلت الله يا ربي، وملي مشيت غادا وتنسول عافاكم الله يخليكم، كاين شي شلالات، كاين شي شلالات؟ والو، ما كاين حتى شي حاجة. عين فيتال هذيك اللي صاوبو، هذيك عين فيتال اللي صاوبو وقادو وداروا فيها واحد البريركات تيبيعوا فيهم داكشي l'artisanat، هذيك فيها واحد العين صاوبوها داروا لها الروبينيات بحال البزابز، الناس يشربوا منها. والو، اما تقول هذا راه ما كاين حتى شي حاجة، ما كاين لا عين لا حاجة. شوف راه هو ها انتم، ها شو الساقيه ديال الماء راه عامرة غير بالخز، ما كاين لا ماء. الماء تلقاه قليل، ها نتوما غتشوفوا واحد شوية د الماء تيكون هابطي بشوية. هذاك راه شحال هادي تاع الاول فاش كنا مشينا لإفران، نفس الشيء، نفس المنظر. ها هو هذا الماء، شفتوه هذا الماء هذا غير شوية د الماء وهابط. ها هو هذا كله خز. شوف الخز هذا كله، ديك الجلسة كلها خز، كلها خز، ما فيها لا ماء لا حتى شي حاجة، كلها خز. كاين الماء ولكن فوق منه الخز، ماشي داك الماء اللي غادي تيجري هذا، لا ما كاين حتى حاجة منه. ها نتوما ها هي كاين واحد، ها حنا غندوزو لواحد الساقيه، ها هي هادي اللي كاينه. صافي تنقطعوا باش تندوزو نمشيو نجلسو في ديك الطبيعة. كاين الناس اللي جالسين لهاد الجهة بلا ما يقطعوا، حنايا قطعنا حتى طاحت لنا، طاحوا لنا رجلينا في الماء وفزقوا السبرديلات واحد ولكن فيها النشاط والحقيقة، واحد المنظر رائع، واحد المنظر غزال. شو تتحس براسك في واحد العالم اخر، تتشم ريحه الماء، ريحه الطبيعة، ريحه النقا، تتشم ريحه النقا، ريحه الهواء نقي، ما تتسخاش تجي. هذه هي عين فيتال الجديدة اللي صاوبوها، شتيها؟ انا في الحقيقة ما عجبتنيش هذه اللي عاد دابا صاوبوا وقادوها، دايرين هاد السيمه. انا السيمه راه خليتها في بلادي، خليتها في بلادي. انا بغيت نشوف الطبيعة، الارض فيها الربيع، فيها داك الربيع دمصوه بالسيمه. كاين الناس اللي تيقول لك ولات زوينة، ولات غزاله عين فيتال. ها هي عين فيتال كيردوها، داروا فيها هاد الطرقه. في الحقيقة قديمة كانت احسن من هذه، كانت sauvage، كانت رائعة، كانت زوينة. دابا ملي دخلوا عليها السيمه ما انا بعدا ما عجبتنيش. كاين الناس اللي عجباتهم، انا ما عجبتنيش. هادوك les chalets اللي داروا صغيورين وزوينين، هادوك تيبيعوا فيهم هادوك الناس l'artisanat، داكشي زويون باش ما يبقاوش مساكن مكرفصين. ولكن ديك السيمه اللي داروا في الطريق، ولا عرفتي ولا تدخل تشوف السيمه اكثر ما تتشوف الربيع. حنايا ما جلسناش فيها، حنا زدنا للقدام على حقاش عين فيتال كاينه هذيك. المهم هذا هو رايي الشخصي في هاد عين فيتال الجديدة. وكتبوا لي les commentaires، قولوا واش رايكم من رايي ولا عندكم حتى نتوما ولا عندكم شي راي اخر. وصلت النهاية، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. الى عجبكم الفيديو ديروا like واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.